عصير اقتصادي خاتر وبنين، ضروري تحضروه في المائدة الافطاريه ديالكم. كيجي اكثر من رائع، لذيذ بزاف، ما تشبعوش منه، كيبرد العطش في هذا رمضان وساهل كيوجد دغيا. بالنسبة للمكونات عندي هنايا حامضه اللي غادي نقشرها، نحيد لها القشرة الصفراء وحتى البيضة اللي كتكون دايرة بها باش هكذا ما تطلقلياش المرورية في العصير. من بعد كنحيد لها حتى الزريعه اللي كتكون في الوسط، كنقطعها مربعات، وكنجيب تفاحة اللي حتى هي كنقشرها وكنقطعها حتى هي مربعات، كنديرها في الخلاط ولا في الكاس اللي غادي نطحن فيه. من بعد كنزيد لهم الماء وكنطحن مزيان. في هذه المرحلة تقدروا تصفيوه. بالنسبة للناس اللي كيبغيو يصفيو العصير كتصفيوه عاد تضيفوا اليوغورت اللي انا ضفتو هنايا بنكهه ال vanille، كيعطي واحد المذاق رائع بزاف. وكتطحنوا مزيان، كتزيدوا 3 المعالق ديال السكر صافي، وكتخلطوا مزيان. في هذه المرحلة تقدروا تزيدوا حتى العسل الا ما بغيتوش السكر، وكتقدموه بالصحة والراحة، راه كيجي لذيذ بزاف.